الصحراء الغربية هي منطقة جنوب تسمى الصحراء الغربية بحكم أنه موجودة صحراء في الشرق، ولكن هي أقاليم جنوبية. اليوم هذه العيون، هذه الداخلة، راهم عايشين فيها الناس normal وراهي تبع المغرب. بصح حنا يضل يكسر لك في راسك، راهو ماشي باش يحررها، راهو باش يخلي القضية هذه موجودة، يعفن بها المنطقة، وهما المصالح تاعهم، الدراهم تاعنا راهم ماشيين. انت منين تحل فمك، منين تجي تهضر، يقول لك شت، رانا ندعموا في حق الشعوب في تقرير مصيرها، اعطيني حقي. لا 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 لا، رانا ندعموا في هذوك مساكن. هو ما يدعم ما والو، هو الدراهم هذوك راهم يروحوا يترونزيتيو على البوليساريو ويروحوا للحسابات تاعهم في اوروبا. هذه هي القضية خويا، انت راك فاهمها parce que راك فهمت البداية تاع انه كيفاش هادو الناس عندهم امتيازات خير منك. يا استاذ، يا استاذ، فهمني برك، غير فهمني، est-ce que فهم.